السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرحبا بكم جميعا. قبل كده عملت حلقة عن الدحيح وقلت فيها إن 70% من النظريات العلمية لما بنعيد تجربتها بنكتشف إنها خطأ طبقا لما يعرف بالريبليكيشن كرايسيس، يعني 3/4 النظريات العلمية غلط. وفي استطلاع رأي لمجلة نيتشر، وهي أكبر مجلة علمية في العالم، ل 1500 عالم، قالوا فيه إن 90% من الأوراق العلمية اللي بتقدم لما بتعاد تجربتها بنكتشف إنها خطأ، لكن في المتوسط عندنا 70% من النظريات العلمية بنكتشف أثناء الإعادة إنها خطأ، إنها غير ثابتة، إن النتائج غير صحيحة. وفي 2009 16% من العلماء اعترفوا إن في تزوير بيحصل في الأوراق العلمية. اللي ما شافش الحلقة دي في أول رابط في وصف الفيديو. النهاردة خلينا نتكلم عن الأخطاء العلمية التي وقع فيها الأخ الحبيب الدحيح. طبعا مش كفاية ان 70% من النظريات بنكتشف انها غلط، كمان ربما بعض الأحبة في مجال تبسيط العلوم بينقلوا لينا بعض النظريات وبعض المعلومات غير الموثقة أصلا، ودي المشكلة الكبرى. طبعا الأستاذ أحمد وهو أخ فاضل بدأ يتكلم عن نظرية التطور، وكأن اللي بينكرها بيخالف العلم وبينكر بديهيات علمية، مع ان احنا النهاردة في 2018 ما عندناش ورقة علمية واحدة تثبت أصل واحد من أصول نظرية التطور، وده الكلام اللي هنحكيه بالتفصيل إن شاء الله. النجاح البيولوجي مش إن أنت تبقى كبير أو بتعض جامد، النجاح البيولوجي للبقاء. مين هيفضل قاعد؟ مين هيفضل موجود؟ وعلى عكس الطريقة اللي اشتهر بيها المثل، البقاء مش للأقوى، البقاء للأصلح. البقاء للأصلح ده واحد من أهم أصول نظرية التطور. كارل بوبر، وهو واحد من أكبر فلاسفة العلم، بينقل عن كارل ويدينجتون، وده أستاذ تطور، أحد علماء التطور الكبار كما يقول بوبر بنفسه. كارل ويدينجتون يقول أن نظرية التطور والبقاء للأصلح هي توتولوجيا، هي حشوية بلا معنى، فكرة ميتافيزيقية لا يمكن إثباتها علميا. ده كلام كارل ويدينجتون أستاذ علوم التطور. الكلام ده مش عند ويدينجتون فقط، وإنما أيضا عند رونالد فيشر، عالم الأحياء التطوري الشهير. اللي ما يعرفش فيشر يسأل عنه ريتشارد دوكنز، حين سئل عن أعظم بيولوجي بعد داروين قال هو رونالد فيشر. فيشر يقول أيضا نظرية التطور توتولوجيا لا يمكن إثباتها بالطرق العلمية التجريبية المعتبرة. أيضا نفس الكلام ده، إن التطور توتولوجيا موجود عند جورج سيمسون، موجود عند جون هالدن. كل دول بيؤمنوا بأن التطور توتولوجيا لا يمكن إثباته تجريبيا، هو فكرة فلسفية بتقوم على أن فلان شبه فلان، إذن لهما أصل مشترك، كومن أركيتايب. مفهوم البقاء للأصلح والانتخاب الطبيعي مفهوم فلسفي وليس مفهوم علمي. كما يقول بوبر، كل الطاولات طاولات. فمتى تقرر أن الكائن الحي الذي ظل حيا تم انتخابه طبيعيا؟ هل لمجرد أنه ظل حيا؟ لماذا لا يكون شيء آخر هو الذي أبقى على هذا الكائن؟ فكرة الانتخاب الطبيعي هي فكرة فلسفية وليست فكرة علمية تجريبية، فالذي يبقى سنطلق عليه أنه تم انتخابه طبيعيا أيا كان السبب الذي أبقاه. المهم، بعد نشر الكتاب بسنتين يطلع لنا أول ترانزيشنال فوسيل لكائن مشهور جدا في تاريخ الحفريات اسمه أركيوبتريكس، كائن اللي موجود قدام حضرتك في الصورة. لو بصيت للكائن ده هتلاقي 3 حاجات غريبة جدا. أولا، في حاجة كده زي ما تكون ريش، فتقول إيه ده؟ ده أكيد أقدم طير في العالم. لا، للأسف مش أقدم طائر. احنا اكتشفنا طيور قبله بملايين السنين. في سنة 2000 اكتشفنا أحفورة لطائر أقدم من الأركيوبتريكس ب 75 مليون سنة. ونيويورك تايمز نشرت خبر تحت عنوان اكتشاف أحفورة تهدد فكرة تطور الطيور. ومجلة نيتشر
العلمية نشرت مقال في 2011 بتقول فيه إن الأركيوبتيركس لم يعد أول طائر. تبص تاني تلاقي حاجة غريبة جدا، تلاقي اسنان. الله، ايه يا جدعان؟ ريش واسنان، دي حاجة غريبة جدا، خاصة ان تقريبا مفيش ولا طير حديث نعرفه عنده اسنان. مفيش علاقة بين أسنان الديناصور وأسنان الأركيوبتيركس. ومش بس كده، لو جيت بصيت على رجله تلاقي دي مش بتفكرك بحاجة شبه رجلين الديناصورات اللي كانت بتجري ورا العيال الصغيرة في فيلم جراسيك بارك. للأسف برضو معلومة غلط، مفيش علاقة بين رجلين الديناصور ورجلين الأركيوبتيركس. ومفيش زواحف عندها ريش. مفيش علاقة بين الريش في الطيور وحراشف الزواحف. الريش بيظهر فجأة في السجل الأحفوري. ايه الكائن الغريب ده؟ انهم يطلع واحد اسمه توماس هاكسلي يقول بصراحة كده الطيور شكلها أصلها ديناصورات. احنا قدامنا دليل، قدامنا هذا الدليل من الحفريات المرعب اللي فيه هذا الميكس الفظيع اللي تنبأ به الكتاب بتاع سنة 1859. للأسف الكلام ده اترد عليه زي ما أنا فصلت، لدرجة إن ستيفن جي جولد وهو عالم تطوري من أشهر علماء النظرية في القرن العشرين بيقول إن الأركيوبتيركس لم تعد أحفورة وسيطة. ريح نفسك. والنهارده في اتفاق وسط المجتمع العلمي ان في تقريبا 20 نوع من انواع الديناصورات كانت بتطير. أحد علماء نظرية التطور اللي هو ألان فيدوتشيا بيقول إن فكرة تطور الديناصورات إلى طيور هي وصمة عار في جبين نظرية التطور. خلينا بس نفكر شوية مع بعض. فكرة إن الديناصور يفضل ينط ومع كتر النط تتحول الأرجل الأمامية بتاعته إلى أجنحة، سامحني دي فكرة سخيفة، وصمة عار في تاريخ النظرية زي ما بيقول ألان فيدوتشيا. وده واحد من العلماء اللي قضوا 25 سنة في دراسة جماجم الطيور. المشكلة أخي الحبيب أحمد إن العلماء بيتكلموا في النظرية بتصور معين، وإحنا كشباب أو الوسط الثقافي العربي عموما والعالمي عموما في السن الصغير بيكون تصوره موضوع تاني خالص، عنده أفلام خيال علمي في دماغه متعلقة بالنظرية. يعني بيكون العلم لسه بيخطي ويجي شاب بيقول لك التطور ده أصبح خلاص قضية علمية محسومة. دي المشكلة. ولذلك خليني أسأل حضرتك سؤال، والله لو حضرتك أجبت عنه أنا هطلع في فيديو زي ده وأقدم اعتذاري اعترافا مني بالحق. حضرتك عندك ورقة علمية واحدة بتثبت ظهور بروتين وظيفي واحد داخل جينوم أي كائن حي على الإطلاق من خارج الحوض الجيني للنوع؟ لو عند حضرتك ورقة زي كده انت كده بدأت تتكلم في ان التطور ممكن نبحثه علميا. سامحني، غير كده التطور ليس له علاقة بالبحث العلمي. ورقة زي دي هي أول خطوة في طريق التطور. علشان كائن ينتقل لكائن آخر احنا محتاجين آلاف البروتينات اللي بتشفر داخل الجينوم الخاص بالكائن الحي. لما احنا ما عندناش بروتين واحد بيظهر فجأة داخل أي كائن حي على الإطلاق من خارج الحوض الجيني للنوع، فاحنا مش بنتكلم عن نظرية علمية يمكن دراستها وفقا للأطر العلمية المعروفة. احنا النهاردة في 2018 بنعرف نقرأ DNA سيكونس قراية محترمة. فلما حضرتك ما تلاقيش ورقة علمية واحدة تثبت ولو أول خطوات النظرية، فإحنا مش بنتكلم في نظرية علمية لها أطر النظرية العلمية. طيران بيستلزم قوانين وأطر وفيزياء وتوازن مخيخ ونظام أجنحة متغير تماما وأكياس هوائية، منظومة متكاملة تتغير في الكائن الحي تخليه يطير. ما ينفعش إحنا نتعامل مع هذه الديناميكية العملاقة بهذه الرؤية السطحية للتطور. لاري مارتن أستاذ التطور يقول أنا بشعر بالخجل لما حد بيقول لي إن الديناصور تطور إلى طائر. لما تقول لي إن الديناصور قعد يجري ورا حشرات ومع كتر الجري تحولت يده أو الأطراف الأمامية إلى أجنحة، دي مشكلة سامحني متعلقة بالتركيب العقلي لمن يتكلم باسم نظرية التطور. لأن احنا كده حضرتك عندنا حشرات أهو بتطير من الأول. مشكلة التطور إنه بيعتمد على فروض في قضايا عميقة ممتلئة بأدلة لا علاقة لها بالفكرة التطورية. يعني يقول لك مثلا إن أمل الملابس ظهر
في فترة معينة من تاريخ الجنس البشري. إذن قبل الفترة دي البشر ما كانوش بيلبسوا، ما كانوش لسه عرفوا اللبس. بيقيموا التطوريين بيقيموا تاريخ ظهور الملابس عند الإنسان بتاريخ ظهور أمل الملابس. والله زي ما بقول لك كده، عن طريق ان هم يشوفوا تاريخ وتطور نوع من انواع الامل اللي كان بيعيش في اللبس، توقعوا ان تقريبا اول مره نلبس هدوم كان من 170 الف سنه. هو ده منطق تحليل نظرية التطور للأمور. النظم القبلية في كل مجتمعات العالم بتقوم على الفصل الكامل بين الجنسين الذكور والإناث، بتقوم على التحشم الكامل. طيب أمال إيه صور القبائل البدائية العارية اللي بيعرضوها دايما قدامنا في الإعلام؟ للأسف خليني أقول لك إن دي صورة كاذبة، صورة بتمثل التمرد على دين القبيلة، وليس هو ثقافة القبيلة، وليس هو منهج القبيلة الحياتي. بيقول لك مرة في أدغال الفلبين اكتشفوا عائلة كاملة من العرايا البدائيين. طبعا الدنيا زاطت، الفنادق اتملأت، الإعلام نزل الفلبين بكثافة وحصلوا أموال محترمة. بعد سنوات نكتشف إن دي لعبة، وصاحبنا اللي كان عاري هو عبارة عن موظف في الحكومة الفلبينية حصل على راتب محترم مقابل هذه الوظيفة الجديدة اللي خدعوا بيها العالم كله. القصة دي حكاها أخونا مهاب السعيد في كتاب أسمار، أتمنى تقرأوا هذا الكتاب. الكتاب رابطه هدية لكم في تاني رابط في وصف الفيديو ده. الحاجات اللي اسمها الاتيفيزمز، اللي هي الحاجات اللي بتبقى مستخبيه في الحمض النووي بتاعنا من اثار اجدادنا، فتلاقي مثلا احيانا اطفال بيتولدوا عندهم ديل. فانا بجد مستاء، والله انا اللي مستاء. والله هذه سخافة باسم التطور. الزوائد اللحمية اللي ملهاش اي علاقة بالذيل بتوجد في اي مكان في جسم الانسان، لكن التطوريين ركزوا على الزوائد اللحمية اللي بتظهر في أسفل الظهر واعتبروها إنها بقايا ذيل. وده بالمناسبة كان كلام داروين نفسه في كتابه، لكن إحنا المفروض عرفنا إن دي زوائد لحمية لا فيها فقرات ولا فيها غضاريف ولا فيها حبل شوكي، فليس لها أي علاقة على الإطلاق من قريب أو بعيد بالذيل. ولو افترضنا إن الزوايد دي طلعت في أعلى الظهر، يا ترى التطوريين هيسموها ايه؟ في جورنال اوف نيوروسيرجري، وده من احد اكبر المجلات العلميه المتعلقه بعلوم الاعصاب، بيقول لك مفيش علاقه بين الزوائد اللحميه دي وبين الذيل. والله مفيش اي علاقه بين الزوايد دي وبين الذيل. طبعا العين لما اتقفلت كانت قالت لك رش لي يا عم بقى شويه سوائل جوه، ده طبعا حسن الحساسيه للضوء، فبقى في سوائل جوه. بعد كده تحت القرنيه بقى في عدسه بتركز الضوء، فعينيك تطورت جامد عبر التاريخ. العين تطورت؟ طب ده كلام؟ لما بنتكلم عن معجزة العين أمام أي تطوري بيقول لك إن في عيون أقل تطوراً، في مجرد خلايا حساسة للضوء. والجواب ده هو لب الإشكال التطوري. ما معنى خلايا حساسة للضوء؟ ولماذا تحسست للضوء؟ وما معنى التحسس للضوء؟ كيف يتحول التحسس للضوء إلى نبضة كهربية؟ وكيف تتحول النبضة الكهربية إلى وعي ورؤية لما أمامك؟ القضية ساقطة من البداية. أنت متخيل أن المخ يقبع داخل صندوق عظمي مظلم، داخل مكان ضلمة، فكيف عرف أن النبضة دي بتعني اللون الأحمر أو الأصفر أو الأخضر والأبعاد والمسافة لغاية مكان الرؤية وما إلى ذلك؟ كيف يعطيك الشعور والرؤية إلا لو هو عنده قاموس مسبق داخله بيترجم من خلاله النبضة اللي وصلاله؟ القاموس هو المعجزة، التحسس للضوء هو المعجزة. التبسيط التطوري بيفسد العلم. لو سألت أي حد في التطور وقلت له ينفع الطبيعة تنتج لنا صينية كنافة بالجبنة، هيقول لك ما القمح موجود في كل مكان، ممكن نيزك من النيازك يطحن القمح ده، وعلى أحد سفوح البراكين ممكن يتحول إلى شيء أشبه بالعجين، ومع شوية قصب سكر يطحنوا ومع شوية حليب ممكن نحصل على صورة بدائية للكنافة. طبعا إلى هنا انت حاسس بسخافة الطرح التطوري. القضية مش في المواد الأولية اللي في الطبيعة، القضية هي في النو هاو،
المعرفة اللي بتنتج صينية الكنافة بالجبنة. لو انتظرت ملايين السنوات لن تحصل على صينية كنافة واحدة بالجبنة، لأن القضية هي نو هاو وليس مواد أولية. اللي بيعمله التطور هو نفسه أسلوب فكرة كيفية تصنيع صينية الكنافة بالجبنة. التطوري بيضيف أنظمة معقدة إلى أنظمة معقدة، وبيسمي ده تفسير. بيفكك النظام البيولوجي في عقله ويعيد تجميعه من مواد طبيعية. متخيل ان هو كده بيعرف يفسر كيفية ظهور الكائنات الحية. القضية في النو هاو وليس في المواد الأولية. شبكية العين فيها 130 عصية ومخروط في مساحة مليمتر واحد، بيميزوا بين 8 مليون لون. عدسة العين أنقى عدسة في العالم، دقة العدسة دي 576 ميجا بكسل. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. اسمع واحد بيقول لي يا سلام، ده احنا كده بقى وصلنا لقمه الاعجاز. العين بتاعت البني ادمين دي بقت احسن حاجه واعظم حاجه. مش عايز افاجئك واقول لك الحكايه دي، بس عينيك كبني ادم فيها بعض العيوب. ايه ازاي الكلام ده؟ الشبكيه بتاعتك اللي هي الريتنا باصه الناحيه دي، باصه ورا، فبتعمل لك في الحته اللي طالع منها الاوبتيكال نيرف نقطه عمياء. بس مخك ما شاء الله تبارك الله شاطر جدا في ان هو يخبي الحتت دي، فانت ما بتحسش ان في نقطه عمياء، لان هو ما شاء الله بيكمل شايف الصوره كلها كبيره، فبيحط حاجات كده يعني من عنده ما تحسكش ان في نقطه عمياء، بس انت عندك نقطه عمياء. هي الريتنا بصة لورا دي معجزة حضرتك، لأن هي لو بصة قدام هتضطر الشعيرات الدموية اللي بتغذيها تلف وتطلع قدام، ولو طلعت قدام هتعوق الرؤية، هتعوق كمية الضوء اللي داخلة للعين. موضوع النقطة العمياء مكانها في العين اليمين غير مكانها في العين الشمال، وبالتالي المجال الإبصاري بيغطيها تماما وانت أصلا مش بتلاحظها. وبعدين موضوع انقلاب الشبكية اللي بيتم تعديله في المخ ده معجزة حضرتك. في الفيديو اللي قدامكم ده لما حبوا يطوروا أحدث طائرات في العالم من كام سنة، عملوا حاجة اسمها الطائرة السوخوي اللي قدامكم دي. قلبوا أجنحة الطيارة وخلوا المعالجة جوه الطيارة، وده سمح بتغيير مسار الطيارة وزاوية هجوم بسرعة كبيرة. سبحان الله، كل شيء في الكون هو دليل إيماني على أن هناك معجزة في أدق التفاصيل، وإن في خلق إلهي وفي حكمة إحنا بس بنحتاج وقت علشان نكتشفها. زمان كان منتشر وسط العلماء ان معالجه كتير جدا من حالات الصرع هو فصل نص المخ اليمين عن النص الشمال، عن طريق ان هم يقطعوا حلقه الوصل ما بين النصين، حته اسمها كوربس كولوسا. ولاكثر من 40 سنه المجتمع الطبي كان بيعمل كده لكتير جدا جدا من مرضى الصرع، ولا تتخيل بالرغم من قسوتها الا ان هي كانت بتخفف اعراض الصرع بشكل كبير. خد بالك ان نوبات الصرع دي كانت بتيجي بشكل عشوائي، ممكن في اي وقت كده تلاقي نفسك وقعت وجات لك الحاله. احد المرضى جات له الحاله في مخبز وبعض الحتت في جسمه اتحرقت، لان تاني النوبات ممكن تحصل في اي وقت ما تقدرش تسيطر عليها. فناس كتيره جدا كانت مستعده ان هي تاخد العمليه وتفقد حلقه الوصل ما بين النصين. بس لو ركزت شويه، معنى ان انت تقطع حلقه الوصل ما بين النصين معنى خطير قوي، وفي الحقيقه مرعب. ان نص المخ ما يعرفش النص التاني بيفكر في ايه، دي حاجه مش سهله. ومين عارف، ما يمكن يبتدي نص التاني يتآمر على النص الأولاني. للأسف الكلام ده غلط. الدحيح متخيل إن إحنا لما بنفصل نصفي المخ إحنا كده عندنا نصفين، كل نصف ليه رؤية معرفية إدراكية خاصة بيه، يعني ممكن يبقى نصك ملحد. طبعا دي كارثة علمية، لأن عمليات فصل نصفي المخ بتجري من عشرات السنين في أمراض مختلفة، ومفيش أي أعراض للعملية إلا الأعراض الطبيعية اللي بتحصل نتيجة أي عملية في المخ، زي التنميل، فروة الرأس، أو حاجة اسمها الأجنوزيا اللي هي خلل في استشعار الأشكال والروائح. والمدهش أكتر إن في ناس عايشين بنص مخ فقط من غير أي مشاكل معرفية أو إدراكية. ودي دراسة علمية أجريت على 58 حالة مرضية أزيل نص مخها ولم يظهر أي تغير في المعرفة أو الإدراك. أسطورة إن إحنا لما نفصل نصفي المخ بيبقى كل نص ليه معرفة مستقلة بيه، دي أسطورة قديمة لم تعد موجودة إلا في المواقع الشعبية، وإلا في مواقع الخرافة والمواقع الزائفة. انفصال نصفي المخ لا يؤدي إلى وعيين مختلفين كما كان البشر يتصورون قديما.
وبعدين التعقل المعرفي والتعقل الإدراكي ده وظيفة عقلية وليس وظيفة مخية أصلا. عمل المخ مع العقل هو عمل تزامني وليس عمل سببي. الدماغ هو مجموعة من الأسلاك الكهربية التي يجري على جدرانها تبادل أيونات ذرات. عالم النفس الشهير كارل لاشلي درب مجموعة من القردة والفئران على مجموعة من الخدع، وبدأ يقطع أجزاء من المخ علشان يشوف الذاكرة أين تختبئ في المخ. فصل الجزء العلوي، ما زال القرد قادر على استحضار الخدعة. فصل الجزء السفلي، نفس الكلام، الأمامي الخلفي الجانبي. القرد ما زال لديه القدرة على تذكر الخدعة جيدا. فاكتشف أن الذاكرة ليست في النهايات العصبية ولا في فسفرة البروتين. عالم الأعصاب العالمي كارل بريبرام قال نفس النتيجة. المخ هو جهاز تنفيذي وليس جهاز تشريعي. اللي بيشرع هو العقل واللي بينفذ هو المخ. طيب واحد هيسأل، احنا لو خبطنا الإنسان أو تعاطى أي مخدر فهو في اللحظة دي بيفقد الوعي، بيفقد الإدراك. هو المخ زي ما قلنا زي جهاز التلفاز، مجموعة من الأسلاك الكهربية. لو انت قطعت السلك أو خبطت التلفاز بيفقد الإرسال بتاعه، لكن المعلومة ليست داخله. وده اللي اعترف بيه روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ. قال إن الوظائف العقلية ليس لها أي علاقة بالمخ. وده كلام جون إيكلز الحائز أيضا على نوبل في الطب، لما قال إن المخ ملوش أي علاقة بفكرة الإدراك والمعرفة الذاتية، وعمل كتاب اسم الكتاب نفسه أو عنوانه بيؤكد على هذه القضية: The Self and Its Brain، الذات والمخ التابع لها. فالمخ شيء وأنت ذاتك وإدراكك ومعرفتك شيء آخر تماما. في مرض عندنا اسمه الفيرتايجو اللي هو الدوار. المرض ده الإنسان بيشعر فيه إن كل حاجة حواليه بتهتز. الإنسان في اللحظة دي بيبدأ يتقيأ. العلماء بيقولوا إن المخ بتوصل له إشارتين مختلفتين: إشارة من عينه إن الأشياء ثابتة، وإشارة من ودنه إن الأشياء بتهتز. فالمخ بيفسر الكلام ده على إن الإنسان ده بيتعاطى أو الإنسان ده تناول مادة سامة. فالمخ بيتعامل مع القضية دي بإنه بيثير المعدة علشان تتقيأ كل ما فيها. إحنا بنحاول نقول للمريض أنت لم تتعاطى أي شيء، والمريض بيحاول يقنع مخه إنه لم يتعاطى أي شيء، وإن قضية اختلاف الإشارة بين العين وبين الأذن بيقع نتيجة مشكلة في قوقعة الأذن وليس إني أنا تناولت شيء. طبعا بتحاول تقنعه أكتر من مرة، لكن المخ بيصر على إنه يتقيأ كل ما في المعدة. أنت هنا بتلاحظ إن المخ حاجة وإنت وعيك وإدراكك ومحاولة أخذك للقرار حاجة تانية خالص. طبعا الموضوع ده متشعب وله أدلة لا حصر لها، لكن إحنا مش وقت بسطها. في الأخير أتمنى لكل الأحبة ولأخي الحبيب أحمد الغندور الدحيح كل الخير، وأتمنى ينصر الأفكار اللي تنفعنا مش اللي تسممنا. نفع الله بكم جميعا وبارك فيكم، وما تنسوش تشوفوا المصادر في وصف الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.